الإدارة في خدمة المواطن. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. وزارة الصحه. نعم سيدي. اهلا وسهلا، صباحكم سعيد سيدي، معكم اذاعة MFM. نعم. وفقرة الإدارة في خدمة المواطن رفقة خالد نزار وخولة دحون. أنتم الآن معنا مباشرة عبر الهواء، يعني المستمعين المباشر. المواطنين كلهم كيسمعوا لكم، فالله يخليك بغيناك توجهنا يا اما الكتابة ديال السيد الوزير، يا اما الكتابة ديال الكاتب العام، يا اما مسؤول، لان بغينا نشيروا لواحد النقطة اللي كيعانيوا منها واحد العدد كبير ديال المواطنين، مستشفى 20 غشت بالدار البيضاء. واش قطع علينا؟ ما عرفت. لا، واش قطع علينا؟ لا بلاتي، حبسوا حبسوا. واش كلكم سمعتوا شي سمعت دابا تا انا؟ غادي نعاودو ماشي مشكل، غادي نعاودو ماشي مشكل. ولكن بلاتي، يجيني فوغي الصباح. نعم. لا، غير les sites ديال كل وزارة راه فيهم المعلومات كاملين. تيقوني، خصكم ديروا غير ديروا السمية ديال الوزارة وتزيدوا عليها .gov.ma، كتعطيكم ال site. ساهلين هما les sites بعدا عندنا في المغرب، راهم ساهلين ديال الادارات، اللي بدا شي حاجة تحسب لهاد الناس. ولكن داك السيد علاش قطع علينا؟ يعني دابا ماشي قطع غير علينا، قطع علينا وقطع جميع الارقام. راه وقيلا صافي خلى l'appareil واش لا. كاينة؟ قطع قطع قطع، لا. شنو ما قلتي لي انت؟ ما قلت له والو، قلت له ودي الله يخليك. انت اللي عصبتي، انت اللي عصبتي. ما قلت لي والو، انا تنظن انا ما قلت له. عصب لينا السيد دابا ولا قطع التليفون. اش هادشي درتي يا خالد نزار؟ اش هادشي درتي؟ غادي يكون مقطع على جميع المواطنين. وانت يعني شنو؟ مجرد حنا راه كنعيطوا لهم. محاولة أخيرة سميرة. انا مازال ما تيقتش، انا مازال ما تيقتش والله. نفس الرقم هذا ديال قبيلة سميره، الرقم الثالث اللي جاوب السيد فيه هو هذا كيصوني. الو. ألو، السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام. معكم دائما إذاعة MFM، انتم اللي كنت تكلمت معكم دابا ياك؟ سيدي، حنا هنا مركز توزيع الهاتف standard، يعني ما عندنا باش هادي. ايه توزيع، لا، يعني انه راه قلت لك اشنو هو، يا اما الكتابة ديال السيد الوزير يا اما اما سيدي ماشي هكذا تورد الابل، فهمتي؟ يعني في الاذاعة باش تكون راجع عند السيد الوزير و شي اللي عنده وتفاهم. انا مواطن الان، ماشي الاذاعه، انا مواطن اتصل من اجل معلومه، لابد انني غادي نتصل بال standard، ال standard هو الواجهة ديال اللي في خدمة جميع المواطنين. انني ملي قلت لك كاين عندي واحد المشكل غادي توجهني للقسم المصلحة ولا المصلحة اللي هي مكلفه، والامور راه باينه. يعني انت قلتي موزع. شنو عندك؟ شنو بغي؟ شنو خصك؟ المشكل اللي عندنا اسيدي، وقفنا على حقائق ديال مستشفى 20. راه عندي شحال من مكالمة هنا كنتصل، انا راه ما مثاليش باش غادي نبقى نجاوبك. واش بغيتي شي قسم نعطيه لك؟ شنو بغيتي؟ بغينا نوضعوا شكايه. شكاية اتصل بالرقم التالي يا سيدي، 08 01. شكاية لا تعطيناهم اكثر من مرة، نفس الشكاية وما كاينش تغيير. الوالدين خليني عندي بزاف الخدمة هنا. ياك اسيدي، شكرا شكرا شكرا. صافي، عنده بزاف ديال الخدمه. عنده بزاف ديال الخدمه، يعني وزارة الصحة مستقبل المكالمات أو كما قال هو يعني موزع المكالمات، كيوزع، كيستقبل المكالمة وتيوزعها، يعني أنه كيقول لك ليس هناك، كيف ما ليس، أعطانا واحد المثل ديال الإبل. ما هكذا تورد الابل. ما هكذا تورد الإبل، يعني أنه زعما ماشي بحال هكا. شنو خصنا نديرو باش ايوا نتصل؟ حنا اتصلنا به باش هو يقول لنا شنو غنديرو معنا. وعنده الخدمة، عنده الخدمة، قلنا له بغينا نوضعوها السيد الا كان قال هو لك هاد لا. الخدمه، هاد المواطنين كلهم تيعيطوا ليه ولا هاد الناس كلهم تيعيطوا تيجاوبهم بحال هكا، راه بان لي محال عنده هاد الخدمه. انا فين هي الخدمه؟ يعني ها نعم، هكذا غادي يتعامل المواطن، هكذا غادي يتعامل المواطن. هذه قلنا له، قدمنا له السنة وقلنا له الاذاعة والمغاربة كلهم تيسمعوا ليك. لا، هو ما سوقوش في هادشي، عنده الخدمه. ضرب كل شيء معاه، هو ما عندوش لينا الوقت، يعني انه حنا كاع قلنا له المغاربة كلهم كيسمعوا ليك، هو ما عندوش الوقت.